هخلص عليه بس حد ينزع الدم. عايزين بني عايزين بني هو ده الواد ابو صلاح؟ ايوه خلص وحصلني. خد الليمبي. بلا ليمبي بلا زفت. بقول لك ايه؟ عبيط ولا ايه؟ انت بتاخد خد. بص انت تاخد وانا اخد حبه حمراء وحبه خضراء. ازعج انت بقى. انت عبيط؟ انا عبيط. مش حلو يعني بتعمل ده عشان انت في منطقتك يعني مش موجوله. وكلمه تانيه هفرد الحزام. تفرد الحزام؟ ايوه. طب شيل القرف ده من هنا يا شيل القرف ده من هنا. ده انت مستهيفنا بقى يا مستهيف. المفاجاه دي هو تتضرب ويتعلم عليك كمان. ليك شوف حاجه يا